السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة طيبة ومباركة عليكم إن شاء الله. دلوقتي يا سادة، قصة انسحاب بيراميدز من الكاس تحس إنها تمثيلية ولها ريحة غريبة، وكله ضغط على اتحاد الكرة، مع إن اتحاد الكرة لا حول له ولا قوة. المفروض يتخذ إجراءات حاسمة في هذا القرار. وقصة سحب الاستثمارات والطموح وفن روح ده كلام فاضي وبيضحكوا بيه على الناس. واوجستن بوش المدير الفني لنادي الاهلي وعوده وريمونتادا عالميه في اولى مباريات السله للسوبر المصري بين الاهلي والزمالك، والغاء الفار لصالح نادي الزمالك، والاعلام الزملكاوي طالع بيشجع نادي بيراميدز على الانسحاب او بيتكلم على تضييع الفرص. لكن في البدايه يا ساده خلينا نقول يا ريت كل اللي بيشوفنا يدعمنا بلايك واشتراك في القناه فضلا وليس امرا، دعما لحبيبك اخوك سوبر اهلاوي. لو اول مره حضرتك تشوفنا تكرم علينا باشتراك في القناه ولايك على الفيديو. تمثيليه وهبطه وعملها نادي بيراميدز امبارح وقال لك انا هنسحب، وبعد الانسحاب من كاس مصر هنسحب كمان، وبيهدد الدولة المصرية وبيهدد اتحاد الكرة المصري وبيهدد كل اللي حواليه، وبيقول لك انا هنسحب من الاستثمارات باستثماراتي من مصر. وهي فين اصلا؟ انا هرد عليك بقى واقول لك هي فين اساسا استثماراتك بتاعت مصر او الاستثمار ده؟ انت ما استثمرتش دولار واحد في مصر. انت ما استثمرتش دولار واحد في مصر. فين استثماراتك؟ ده انت نادي ما عندكش غرفة اجتماعات للنادي بتاعك بتتأجره، ما عندكش ملعب تلعب عليه او تتدرب عليه، ما عندكش. يبقى فين الاستثمارات اللي انت عملتها؟ وطلع علينا اعلام الزمالك اللي هو اكتر واحد منافس ليه بيراميدز، مش النادي الاهلي بس، هي مكايده، لان اساسا هم مش لاقيين حاجه يعملوها مع النادي الاهلي اللي طايح بالثلاثات، ومنهم مشايل الزمالك ومطلعه بره افريقيا، والدنيا تمام مع الاهلي ماشيه فل. لكن جمال عبد الحميد وعبد الشافي لازم يلاقوا حاجه يقولوها، مش لاقيين حاجه يقولوها، فدخلوا في موضوع تكافؤ الفرص. اللهم ان تكافؤ الفرص دي اتعملت ان الاتحاد الكره لو قالوا مثلا هندي النادي الاهلي من 20,000 18,000 نقول ماشي، لكن ده حتى اتحاد الكرة قسم التذاكر بالنص، قال لك 10,000 تذكرة للأهلي و10، والحكام لا دخل بها للأهلي، ولكن احنا نلوم على الاهلي ان هو ما جابش حكام اصلا او ما طلبش حكام اجانب. لكن هاني سعيد كان طلع من كام يوم، من 7 8 ايام، وقال لك ان نادي بيراميدز لم يطلب حكام اجانب ومش هنجيب حكام اجانب. طلع نادي بيراميدز تاني يوم قال لك احنا عايزين حكام اجانب بس اتحاد الكره اللي يشيل المصاريف او التكاليف بتاعته. يا جماعه انتوا بتهزروا، انتوا كده ما بتطلبوش، انتوا بتهزروا بجد، بتهزروا. ده اسمه هزار واستخفاف باتحاد الكرة. لكن احنا زي ما بقولنا بنلوم على النادي الاهلي ان هو ما طلبش حكام اجانب حتى ولو كان هيتكلم، لان ده اللي حاصل. الموضوع ده من امبارح، واللي حاصل يا كابتن خطيب، يا رئيس مجلس اداره النادي الاهلي، ويا جمهور النادي الاهلي، لازم تعرفوا ان ده ضغط على اتحاد الكرة وضغط على الحكام وترهيب للحكم اللي هيحكم مباراة الاهلي وبيراميدز، زي الغاء موضوع الفار اللي اتلغى لصالح نادي الزمالك رسمي، اللي اتظلم امبارح الاتحاد وهو بيلعب مع فيوتشر واتهزم 1-0 لصالح فيوتشر علشان يوصل فيوتشر للنقطة 45 ويضيق الخناق على النادي الاهلي، والاتحاد يقعد مكانه في النقطة 36 علشان الزمالك يكسب اي مباراة يخش مركز رابع، بعد كده يلحق يلعب الكونفدرالية. اعلام الزمالك طلع بيطبل امبارح وبيتكلم على انسحاب وتكافؤ فرص ومش تكافؤ فرص. طب يا اخي خليك في خيبتك واتكلم في مباراة السلة اللي انت لسه مهزوم فيها، او اتكلم في الفريق بتاعك اللي طلع من دوري ابطال افريقيا ولسه شايل 3 من المصري، وكل يوم والتاني بيلعب مباراة بيشيل بالثلاثة والاربعة. اتكلم في الخيبة دي. انت عايل هم بيراميدز المنافس ليك انت، مش منافس للنادي الاهلي على فكرة. بيراميدز منافس ليك انت، لان من يوم ما اتعامل هو بياخد مركزك، بياخد المركز المفضل ليك المحبب ليك اللي هو المركز الثاني في الدوري، وبيطلعك من الكاس وبيوصل هو للنهائي. فانت جاي مع بيراميدز على النادي الاهلي، والله انها لمكايده، مكايده.
واوجستين بوش المدير الفني، رومونتادا عالميه ورجوع عالمي للنادي الاهلي في الشوط الرابع، بعد ما النادي الاهلي في اول شوط وثاني شوط وثالث شوط كان مهزوم من الزمالك، وكان لدرجه ان هو وصلت ل 16 بونت في الشوط الثالث، ولكن انتهى الشوط الثالث بفرق 14 نقطه للزمالك اللي هو 54 للنادي الاهلي. ولكن في الشوط الرابع قبل نهايه المباراه النادي الاهلي بيفوز بريمونتادا عالميه وكامباك ورجوع عالمي، اللي هو في الشوط الرابع النادي الاهلي واخد 31 بونت، نادي الزمالك واخد 8 بونت، وينهي المباراه بفوز النادي الاهلي 71 ل 62 لصالح النادي الاهلي، وكامباك وريمونتادا عالميه، واوجستين بوش مدرب عالمي عالمي عالمي. والف مبروك للنادي الاهلي، وان شاء الله بالتوفيق فيما هو قادم باذن الله في كل المباريات للنادي الاهلي. وفي الختام ما تنسوش الاشتراك في القناه ولايك على الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.